الليلة هذه أنشدت قمرية الخافق لحن، اللي حضرنا ها هنا يسمع شدة الحانها، من كان ظاهرها فتن أكيد باطنها فتن، اللي عرف من قارها واللي جهل جنحانها. العوبة عوبة لو تحطها 300 رسل، وبنت المصب لها هداها الله تغف اخوانها، اللي هقاها ما هقى واللي فطنها ما فطن، حزوم عرعر لضمت تشرها على وديانها، يلي قليبك من غلا والغير قلبه من عهن، شجرة عزاز المرجلة حامض خرز رمانها. إن قلت لي شاعر عفن أقول لك شاعر عفن، وإن قلت لي غرق السفن أقول بقبانها، وإن قلت لي شاحب خراب العلم بي كرة، وإن قلت لي صيح الضحى أقول من فرسانها. إن شملت بي شملت وإن غربت بي ما نحن عييت وبديت وعطيت اللي قليل إحسانها. أول اللي أمرت خطوبي ما يسمي ويرجهن، واليوم ما كنا من أول طارق طرقانها. يعني على قولة على الشطحات أضرب لها هرن، ولا يقدر ما يقدر واستلم عنوانها. السمسمية كلها عودين وأوتار وقلن، واللي عزمها من فضا ما ينطرب للحانها. والشورى أنا أتعب لا تعاندني ولا شد أرضا، عمر الرسول الياقة مخبرا جيجانها. ما هو قهر ما شربت عينيك من خلف أصلعا، بس القهر لهلت دموعك على ركبانها. تدري وش اللي يودع الرجال من دونه وهن، لمرها الطيب الدربة ولا معه حقانها. وتدري وش اللي يصلح الرجال من دون الغبن، لا ضاقت الدنيا عليها ولا لقى في بالها. إهداء من مستويات الحرب السابقة.